IFM Kids بمساهمة style وحده في البنة. كي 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 مع كاوكاو IFM Kids ملا جو. كي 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 مع كاوكاو IFM Kids ملا جو. IFM احلى راديو، مرحبا بكم مستمعينا، مرحبا بكم الصغيرات، مرحبا بالكبيرات. انتم في عطله، ان شاء الله تعديوا العطلة بالكدا وان شاء الله تتفرهدوا فيها وان شاء الله تخرجوا البلايص حلوين برشا برشا برشا. ضيفتي اليوم اميره هكا princesse élégante، الانيقه هكا تعمل من بعيد في قعدتها في كل شيء وفي اختيارها لحوايجها، ظهرت لي ياسر مزيانه، اسمها مي مولهي. عسلامة يا مي. عسلامة. شنو احوالك؟ Ça va. قداش عمرك؟ 10 ans et demi. محلاك، محلى زينك. Merci beaucoup. ياسر مزيانه. أنا نهتم بأناقتي وبجمالي وكل شيء. بكل شيء، ومغرومه بالحكاية هذه. أنا ملي كنت صغيرة كنت نحب برشا معناها نزين روحي ونختار برشا لبسات محلاهم. انت اليوم مثلا لبستك انت اخترتها وحدك؟ انا ماما، خاطر ماما هي كنت ديما تعاوني كيف نشري لبستي وانا نعاونها كيف تشري هي لبستها. وانت الغرام هذيا توا تحب تكمل فيه، معناتها نهار اخر شنو تحب تخدم؟ باش تخدم الخدمة هذه ولا باش تخدم؟ انا نحب نولي femme d'affaires كيف نكبر ان شاء الله، وعندي شركة نتاع mode وانا المديرة نتاعها. mais مش معناها المديرة لازم تكون عندها خبره، مثل تعرف كيفاه الالوان المتناسقه وكيفاه الانواع نتاع les tissus. وانت معناتها تحب تقول اللي باش يبعث مشروع يلزم يكون يفهم فيه، يلزم يكون من ال domaine. معناها علاش يلزم يكون من ال domaine ويفهم؟ معناتها ينجم يكون عنده الفلوس وعمل المشروع هذا وهو مش من ال domaine. اي ما يجيش هكاك، ça se fait pas. بالحق تراها يلزم تفهم في الخدمة هذه وبعد تعمل المشروع. باهي برشا. وعندي زيد des associations d'aide. اش معناتها؟ جمعيات خيرية تعاون المحتاجين. اي معناتها انتم عملتوها l'association ولا باش تعملوها؟ مازلت ما اخترتش شكون باش يعاونني على هذه الجمعية. اما انا déjà je suis solidaire. يعني بديتوا فيها، بديت تعاون. كيفاش وين l'association عاملينها؟ في l'école ولا لبرا ولا كيفاش عاملين؟ وحدي. وحدك واش معناها؟ لميت صحاب معاك؟ لا قلت مازلت ما اخترتش. مازلت ما اخترتش. اي شكون donc كيفاش انت ملا تعاون؟ كيفاش باش نكبر باش نعمل صندوق. اي كل واحد باش يحط فيه الفلوس حتى نولي عندنا برشا فلوس ونعطيو للمحتاجين. بي انت مغرومه بالفرجه مادام قلت لي نمشي بالمسرح بالموسيقى هكا. مغرومه بالسينما وبال théâtre وبال chant. وال chant تغني معناتها تعرف تغنيها؟ تغني لنا ولا حاجة؟ باهي. À ma douce souffrance, pourquoi s'acharner, tu recommences. Je suis qu'un être sans importance. Sans lui, je suis un peu parent. Je vais dans le bus, dans le métro, une dernière danse pour oublier ma peine immense. Je m'enfuis pour tout recommence. Oh ma douce souffrance. Je remue le ciel, le jour, la nuit. Je danse avec le vent et la pluie. Un peu d'amour, un brin de miel. Et je danse, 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 danse. Et dans le bruit, je cours et j'ai peur. Et ce mon tour revient la douleur. Dans tout Paris, je m'abandonne. Bravo, bravo, bravo. ان شاء الله هكا ناجحة، وان شاء الله زيدا نشوفك عندك الشركة نتاعك اللي مازالت ما عندهاش اسم. قرر اسمها عاد، اسم original كما قلت، باش هكاك تبدا من اللي انت صغيرة. عندك حاجة اخرى؟ عندي حاجة باش نقولها. قل. الله يرحم ال 15 bébés اللي ماتوا. ونحب نعطي dédicace ال famille واللي يقربوا ال famille نتاعي واللي يقربوا الكل وصحابي و les maîtresses نتاعي. Merci beaucoup. Merci ليك انت. محليك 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 تهبل. ان شاء الله يا ربي نشوفك ناجحة كيما تحب انت. عندك cadeau من عند IFM. Merci beaucoup. ان شاء الله يعجبك. هاكا rose كيما انت تحب اللون هذا اللي يعجبك في حوايجك زاده. وعندك زاده cadeau من عند بنينو. عندك sac isotherme وفيها trousse. اللي فيها ستيلو باش تكتب بيه مزيان، وتهز لمشتك زاده كيف كيف كي تعمل sport ولا تمشي تقرا. زاده كيف كيف عندك deux packs de jus من عند بنينو، باش هكاكا كي تمشي ترينا تلقى روحك مفرشكه. OK، صحه. تحب المسابقات وتحب الربح؟ اي. بنينو عامل jeu يربحك 20 consoles de jeux و40 تابليت. باهي، وتنجم تشارك بسهولة تامة، وتنجم زادة تكون من الرابحين. سهلة برشا، تنجم تلصق 6 تصاور في القصاصة اللي تلقاها عند البياع، وتبعث نمروك واسمك والتليفون بطبيعة الحال في جواب مسبق الدفع ولا جواب عادي عبر البريد. والقرعة تخرج نهار 19 مارس ونهار 3 و 24 افريل. D'accord؟ D'accord. ميرسي اللي جيت بحذيا، وميرسي زادا المستمعين اللي يسمعوا فينا. عديوا عطلة باهية صغيرات، اقترحوا على ولادكم برشا حاجات مزيانة يشوفوها في العطلة مع شوية قراية، هكاك تتعدى العطلة باهية. وإذا كان تحبوا تشاركوا معنا في IFM Kids saison 2 تطلبونا على 58 550 777. ميرسي إشراق كنزاري، ميرسي أمين، merci l'équipe الكل، و bye bye. IFM Kids بمساهمة style وحده في البنة. كي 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 مع كاوكاو IFM Kids ملا جو، كي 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 مع كاوكاو IFM Kids ملا جو.